لازمنا نضحيو، وما أجمل التضحية على الجزائر، ما أجمل ذلك، ما أجمل وما أنبل من ذلك. ونطلب من كل القادة لازم يكونوا واقفين على بالي. كاين مجهودات، كاين ليالي سهرتوها أولا لعزة الوطن هذا، ومن أجل الأفراد نتاوعكم اللي راكم تقودوا فيهم في السراء والضراء. درتوا مجهودات، والمجهودات باينة في الميدان اللي قمتوا بها، خصوصا بإسعاف إخواننا المدنيين، وهذا هو الواجب نتاع الجيش الوطني الشعبي. في كل كارثة طبيعية نوقفوا ونسعفوا لإخواننا المدنيين أبناء الشعب، لأن احنا من هذا الشعب ونساندوا الشعب، والدور نتاعنا هي مساندة هذا الشعب في السراء والضراء. نطلب منكم تزيدوا ضافروا الجهود في إطفاء الحرائق. إطفاء الحرائق ماهيش حاجة سهلة، خصوصا عندنا صعوبات في الأرض، ناقصين طرقات، ناقصين نقاط مياه باش الحماية المدنية أو حتى الحوامات اللي وجدهم الجيش الوطني الشعبي للتدخل، التموين بالماء لهذه الحوامات. لازم نكونوا اليد في اليد. شكرا للجميع.